القلوب اذا ما تصفاش في فترة كيما هذه والناس ما تقربش لبعضها، وقتاش باش تصفى القلوب وتقرب الناس لبعضها؟ والله ماهيش امور قلوب ولا قلوب ولا كاكاوي. السيد هذايا ملي شد الواحد ووقعت عملية تحيل كبيرة كيفاش؟ على فريق الملعب التونسي. السيد هذايا à part الوعود اللي ما تذكرتش، معناتها انا باش نذكرها ولا واحد اتحدث على برشا وعود في الامارات واحد، حتى الملعب، الجمهور الملعب التونسي كل يعرفها، وجمهور واحد وعنده équipe كامله، معناتها une stratégie كاملة par Facebook par واحد. السيد هذايا معناتها يحب جمعية اخرى، واليوم كان وضح، معناتها سمعته في بعض الاذاعات الخاصه، معناتها تحدث وقال وبرا. شكون يحب؟ وبرا هو على إيه، هو déclaration على ال déclaration تاعو هو اليوم في اذاعة خاصة قال انا وبرا كان كنت معناتها يقولوا لي انا مكشخ، وبرا كان واحد يهودي ولا واسلم. ساعة اولا عيب معناتها ساعة باش تقول يهودي وتنعت جمهور كيما الترجي ولا غير الترجي اللي هو ينتمي له، quel que soit معناتها الفريق اللي في النخبه، اللي يقول معناتها ينعتهم بيهود واسلمت. انت خويا انسان معناتها جيت في ظرف منيت معناتها جماهير، وليدات صغار طمحوا، حكيت، اعطيت مشاريع، حكيت على فلاي امارات، حكيت على كيران، حكيت على نزل من اعلى طراز، حكيت على انتدابات كبيره، حكيت على الدراجي اللي انت en négociation معاه، حكيت مع شو اسمه البرهان غنام اللي انت معناتها ça y est لقيت un terrain d'entente. اليوم برهان غنام marqué 8 ولا 7 buts ولا ما نعرفش قداش، وما عملت حتى شيء، وانا باش نخلصوا ولبسته مريول استاد وخرجت لنا في التلفز وخرجت لنا في الواحد. عمل خدمه une stratégie complète، معناتها الواحد حاجة بركة اللي هي معناتها باش يلمع صورته، باش يعمل l'audimat، باش يعمل معناتها باش يظهر في وسائل الاعلام، معناتها un objectif. السيد هذا نعرفوا العباد الكل اللي هو معناتها تقدم للرئاسيه وما خذاش حتى الصوت، يظهر لي صوته الوحيد اللي جابه صوته صوت عائلته. معناتها اليوم ما عمل حتى صوت. اليوم نراو فيه معناتها لا نراوه لا في complexe ولا نراوه في ما في اطراح. احنا من طرح المتلوي كنا الوحيدين وتحدثنا مع الجوارات في اخر ال phase aller وكنا جبنا انتصار والحمد لله يا ربي، معناتها وقعدنا مع الاسعد الدريدي وربحنا le seul d'ailleurs بعد ما تعاقب هو وشد الجمعيه، ربحنا طرح المتلوي. كيف كيف طرح جرجيس، مسؤول بركة يمشي لطرح جرجيس، معناتها ما حضر معاهم حتى مسؤول. كيف كيف لليوم معناتها نراوه في الاثنين الرياضي، في الاحد الرياضي، في النشرة الجويه، في تراه في الواحد في البلاتوات الكل، كان في ال complexe. اليوم الملعب التونسي وضعية مزرية للغايه. الملعب التونسي راهي اليوم واحد يبكي وشوية معناتها على الملعب التونسي، التاريخ، الامجاد، الرجال، العباد اللي تمنيكت عليها الملعب التونسي. انت كي ترى معناتها اليوم ال basket، الهرم نتاع الواحد، اقوى حاجة في تاريخ، اول coupe d'Afrique، اول واحد. اليوم ال basket تعمل forfait، ما عندهاش باش تمشي الجمال، ما نجمش حتى يبعث لهم حتى واحد، مسكر عليهم تليفون، مسكر عليهم تليفون. فتيات ال basket الكل معاهم انا بالهاتف وبالواحد، ما عندهمش باش يلموا ستة من الناس يمشيوا للواحد، لا تنويات، لا équipement، لا حتى شيء. اليوم هذايا الحاجة توجعني انا كمحب. ال hand كيف كيف، ال hand تعمل forfait. ال hand وقت اللي خرجنا début de saison كانت هي تلعب على الصعود. اليوم حتى forfait. في التاريخ الملعب التونسي ما توصلش الملعب التونسي يعمل forfait في ال basket ويعمل forfait في ال hand، اخر واحد classé في ال championnat، وباقي il trouve le culot باش يظهر في التلفز وباش يظهر في الواحد وباش يتهم اشخاص وباش يقزم الملعب التونسي، وقال لك انت يا خويا صاحبي اللي الجمهور الملعب التونسي يلزمهم الزلات. الزلات قالها لك وحضرت معاك وقلت لي راه قال لنا الزلات واحد. جمهور الملعب التونسي لا يلزموا زلات لا حتى شيء. جمهور الملعب التونسي اخطا على خاطر ثم وليدات صغار طمعت في الامارات وطمعت في الواحد. اليوم الملعب التونسي هذا باش كفيته انت باش تعمل l'audimat وباش تظهر في الواحد وتخمم على الرئاسية وتخمم على باش تقعد بحذا محسن مرزوق في قهوة وتسافر معاه وواحد. هاني باش نقعد مع محسن مرزوق وهاني واحد. ها شو وين وصلت اللي احنا باش نبكيو عليها الدم. الملعب التونسي اليوم العباد الكل معناتها مستائين استياء، راهو شيء يبكي، راهو شيء معناتها يقهر، راهو الملعب التونسي معناتها بتاريخه، بامجاده، بالعباد، بكل شيء. جاء السيد هذايا تحايل على اشخاص وبعد يحب يمسح الواحد، يمسح في اشخاص اخرى واطراف اخرى. يا خويا قول اللي تحب واحد واعمل اللي تحب، اما احنا اللي رانا اليوم نحكيو ك supporter وكمسؤولين سابقين وماناش. وباش نعاودها له، وهو بعث لي تهديدات عن طريق حتى معناتها واحد، وقال انه معناتها انا كان باش الواحد باش يتفاهم معنا، احنا نقول له مرحبا بك و vas-y، وماناش باش واحد، واحنا نحزتوا عليك، نحبوك، اهم حاجة. انك كما قلت l'audit هذه تقوم بها، que ce soit لنا احنا و que ce soit ليك انت. ويزي من الكلمات اللي واحد وصرفت وصرفت وصرفت، صرفت فيش؟ كما قال لك les jeunes même pas classe ما عندهمش، ما خذالهمش.